السلام عليكم. بسم الله. اذا الفيديو اللي سبق عرفنا كيفاش نكتبوا ليكريتور الجبريك دان نومبر كومبلكس. دابا في هذا الفيديو هذا غادي نتعرفوا على كيفاش نكتبوا واحد لو نومبر كومبلكس سو لا فورم تريغونوميتريك. دونك اول حاجه بعدا سو لا فورم دو تريغونوميتريك و لا فورم اكسبونونسيال. دونك اول حاجه بعدا غادي نوريكم لا ريبريزونطاسيون ديال ان نومبر كومبلكس. عندنا الا خدينا واحد البوين لا فيكس ديالها a بلس اي بي، دونك الا بغينا نديرو لا ريبريزونطاسيون ديالها على واحد لو روبير اللي عندنا هو او يو في. عندنا هاد لاكس كيتسمى لاكس دي ريال وهاد لاكس كيتسمى لاكس دي زيماجينير. دونك كيف عرفتو في الفيديو اللي سبق قلنا بان لا بارتي ريال هي ا و لا بارتي ايماجينير هي بي اللي حدائي. صافي. دونك هاد ا اللي هي لا بارتي ريال كنديرها على لاكس دي ريال هي هادي ا، و بي اللي هي لا بارتي ايماجينير كنديروها على لاكس دي ايماجينير اللي هنايا اللي هي بي. ومن بعد كنحصلوا على النقطه ام ديالنا اللي لا فيكس ديالها هو ا بلس اي بي. مزيان. دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون ديال واحد البوين في واحد لو روبير او يو في. دابا الا عطيتكم مثلا لو بوين ام بريم لا فيكس ديالها زد بريم اللي هو ا موان اي بي اذا لاحظتوا ا غادي يبقى لي نفسه ا على لاكس ريال لان لا بارتي ريال هي ا، وبالنسبه لبي رجعت عندي ناقص بي غادي تكون هي المماثله اسيمتريك ديال هاد النقطه هنايا. اذا عندي هنا بي غادي تعطيني هنا موان بي هنا موان بي. دونك ام بريم ديالي هي هادي ام بريم، هي هاد النقطه هادي هي ام بريم لا سيمتريك ديال ام بارابور ا لاكس دي ريال مفهوم. الا بغينا كذلك نديرو مثلا لو بوين موان دا فيكس موان ا بلس اي بي، بيان سور بي ما غاديش تغير غتبقى في بلاصتها. شنو اللي غادي تغير لي؟ غادي ترجع لي ا، خصني نقلب على موان ا. عندي هنا موان ا غادي تجيني في الجهه الاخرى هنا موان ا. اذا جاتني موان ا هنايا شنو غادي ندير؟ غادي نطلع هنايا العمودي، نطلع هنا كذلك، وغادي نلقى النقطه ام بريم ولا ام سكوند اللي لا فيكس ديالها هو موان ا بلس اي بي. ام سكوند هي هادي. مفهوم. الا بغينا نديرو باغ اكزومبل لو بوين ام تيرز اللي لا فيكس ديالها موان ا موان اي بي اذا لاحظتوا هنايا لا بارتي ريال غترجع لي موان ا وهنا لا بارتي ايماجينير غترجع لي هي موان بي. اذا لاحظتوا موان ا هي عندي وموان بي عندي، وغادي تعطيني هنا لو بوين ديالي اللي انا كنقلب عليها اللي هي ام تيرز. اذا لاحظتوا هذه المماثله ديال ام بارابور لاكس ديريال، هذه المماثله ديال ام بارابور لاكس دي زيماجينير، وهذه المماثله ديال نقطه ام بارابور او لو سونتر ديال مركز المعلم، مركز لو روبير اللي عندي. سي بون. دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال واحد لو بوين اللي لا فيكس ديالها واحد لو نومبر كومبلكس. دابا غادي نمشيو لا فورم تريغونوميتريك غادي نتبعوا معايا. اذا بالنسبه لا فورم تريغونوميتريك الا لاحظتوا هنا لو بوين ام درنا لا ريبريزونطاسيون ديالها مثلناها. عندنا ا وعندنا بي، كذلك يمكننا نمثلوا النقطه ام بواحد جوج ديال لي كونديسيون واحد اخرين. نقدروا ما نستعملوش هاد ا و بي، نستعملوا دي كوردوني واحد اخرين. شنو هما هاد لي كوردوني؟ باغ اكزومبل الا عرفت المسافه او ام، راني نقدر نرسم النقطه ام، ولكن ماشي سوفيزون، ما كافياش، لان الا عرفت المسافه او ام، اذا او ام الا عرفت غير المسافه بوحدها نقدر ندير هنا او ام، نقدر نديرها كذلك هنا، ولا نقدر نديرها في الجهه الاخرى. دونك غيكون عندي بزاف ديال لي شوا.
ولكن الا فيكسيتها بواحد لونغل تيتا، الا قلنا واحد لونغل عندي ما بين او، هادي ناخدو باغ اكزومبل هنايا او ام، عندي او ام بريم او ام ولا او او ام، الزاويه او ام كتساوي ليا تيتا. دونك لاحظوا الا كانت عندي هاد لا ديستونس وعندي الزاويه تيتا، يمكن لي ندير تمثيل ديال النقطه ام. فهمنا؟ الا كانت عندي هاد او وكانت عندي لا ديستونس او ام، ساهله يمكن لي ندير تمثيل ديال النقطه ديالي. يكفي انني نرسم الزاويه تيتا وناخذ لا ديستونس اللي انا عندي غرض بها وغادي نحط النقطه ام. سي بون. دونك هاد تيتا وهاد المسافه او ام هما اللي كيتسموا كاين لو موديول او ام كنسميوه هو لو موديول ديال لو بوين زد ديال لو نومبر زد. الا كان عندنا الا خدينا زد هو ا بلس اي بي هو لو موديول. وعندي لونغل تيتا هي قياس الزاويه او ام اللي نقدر كنسميوها هي لارغومون دو زد، لارغومون دو زد. دونك هنايا الا كان عندي لو موديول وكان عندي لارغومون ديالنا ان نومبر كومبلكس، يمكنني ندير له لا ريبريزونطاسيون ديالو على في الروبير ديالنا. صافي تفهمنا؟ اذا لاحظوا معايا خدينا المسافه او ام هي لارغومون. لاحظوا معايا دابا غادي نحطو المسافه ديالنا او ام ايكال لو موديول دو زد. اذا هنايا بالقواعد ديال الكوسينوس والقواعد ديال السينوس، لاحظوا الا بغينا نقلبوا على الكوسينوس ديال الزاويه تيتا، كوسينوس الزاويه تيتا شنو كيساوي لي؟ حنا كنعرفوا الكوسينوس ديال الزاويه تيتا كيساوي ليا او ام بريم اللي هي ا، كيساوي ليا ا على او ام اللي هي رمزنا لها ولا سميناها لو موديول دو زد، لو موديول دو زد. اذا الضلع المحاذي على الوتر، الضلع المحاذي على الوتر، هذه هي الكوسينوس. ياك نمشيو نشوفوا السينوس. بالنسبه للسينوس دو تيتا اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا الضلع المقابل، الضلع المقابل اللي هو ام ام بريم، و ام ام بريم راه هي بي، هي بي. اذا غادي يساوي ليا بي على لو موديول دو زد اللي هو الوتر او ام. مزيان. دونك هنا بسهوله يمكن لي نقلب على ا. اذا بالنسبه لهنايا شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني ا اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا لو موديول دو زد فوا كوسينوس تيتا، ياك. وهنايا بي غتعطيني لو موديول دو زد فوا سينوس دو تيتا. مزيان. دونك لاحظوا معايا هنايا اذا شنو غادي ندير؟ يمكن لي نجي لهنا وهاد ا اللي انا درت لها هنا ا ما نديرهاش ا، يمكن لي نعوضها بلو موديول دو زد كوسينوس دو تيتا. وهنا بي يمكن لي نعوضها بلو موديول دو زد سينوس دو تيتا. مزيان. دونك حنا شنو عندنا؟ حنا كنعرفوا بان زد ديالنا كيساوي لنا ا بلس اي بي. اذا يكفي انني نعوض ا بلا فالور لو موديول دو زد فوا كوسينوس دو تيتا زائد اي لو موديول دو زد فوا سينوس دو تيتا. اذا هنا شنو كنلاحظ بان درت لو موديول دو زد راه عندي يمكن لي ناخدو اون فاكتور. دونك زد فاكتور موديول دو زد اون فاكتور كوسينوس دو تيتا بلس اي سينوس دو تيتا. دونك هذه هي ليكريتور تريغونوميتريك، هذه ليكريتور تريغونوميتريك ديال زد، ديال لو نومبر كومبلكس زد. بالنسبه لليكريتور اكسبونونسيال شنو كنديرو زد ايكال لو موديول دو زد ايكال ليكسبونونسيال ديال اي تيتا، l'exponentielle ديال اي تيتا. دونك هذه لا فورم تريغونوميتريك
وهذه لا فورم اكسبونونسيال. صافي اتفقنا. اذا لا فورم تريغونومتريك الا لاحظتوا راه السينوس كتكون عندي حدا اي، خصني نضبطها دائما اي حداها السينوس، والاخرى كتكون عندي فيها الكوسينوس. صافي تفهمنا على لا فورم تريغونومتريك. دابا غنمشيو نخرجوا التمرين ديالنا اللي عطيتكم، نصوبوا هذا ليكزارسيس اللي عندنا هنا. اذا هنا غادي نمشيو دابا اتفقنا على لا فورم تريغونومتريك، هي هذه لا فورم تريغونومتريك دو زد ايغال ا لو مودول دو زد فاكتور كوسينوس تيتا بلس اي سينوس دو تيتا. دونك غنمشيو ليكزامبل 1 زد 1. عندي زد 1 ايغال كوسينوس دو بي سور 5 موان اي سينوس دو بي سور 5. دونك واش هادي اون فورم تريغونومتريك؟ بيان سور كو نو. علاش؟ لحقاش هنا عندي زائد وانا هنا عندي ناقص، دونك هاد الناقص خصني نردها زائد، هاد الناقص ما خصهاش تبقى لي ناقص، خصها ترجع زائد. اذا داكشي علاش غنحتاجو هاد لي فورمول هادو، خصكم تكونوا عارفينهم. هادو راني شارحاهم في فيديو بوحدهم، شارحه كيفاش جاونا هاد لي فورمول. دونك الله يرضي عليكم هنا عندي الكوسينوس دو موان تيتا هي كوسينوس دو تيتا، لان لا فونكسيون كوسينوس راها فونكسيون بير. وعندي هنا السينوس ديال موان تيتا ايغال موان سينوس دو تيتا. صافي عندي هنا كوسينوس ديال بي موان تيتا ايغال موان كوسينوس دو تيتا، وسينوس دو بي موان تيتا ايغال سينوس دو تيتا. وهنا ديال بي كوسينوس ديال بي بلس تيتا ايغال موان كوسينوس تيتا، سينوس ديال بي بلس تيتا ايغال موان سين تيتا. هنا الكوسينوس ديال بي سور دو موان تيتا ايغال سينوس دو تيتا. اذا شنو غادي نقول لكم هنا الله يرضي عليكم؟ الحاجه اللي غادي تعقلوا عليها هي الا كان عندي ناقص حدا السينوس، ناقص حدا السينوس هنا الا لاحظتوا حدا السينوس بحال اللي عندي هنا في هذا ليكزامبل هذا، دائما كندخل الناقص لداخل، كندخلها فيهم بجوج. الناقص حدا السينوس كندخل الناقص لداخل، كترجع لي هنايا موان بي سور 5، هنا غترجع لي ناقص بي على 5 زائد، وهنا ناقص بي على 5. وها انا حليت المشكله ديالي، وها هي رجعت عندي ليكريتور لا فورم تريغونومتريك. صافي حنايا الا لاحظتوا طبقنا هاد العلاقه، غادي نكتبوا اون سي كو ان كوز دو موان تيتا ايكال هادي وسميتو. اذا كندخل داك الناقص حدا بي سور 5 وهنا حدا بي سور 5. ها انا ساليت. الا كان عندي الله يرضي عليكم الكوسينوس اللي حداها ناقص، كوسينوس اللي حداها ناقص بحال هادي، بحال هادي شنو عندي هنايا؟ عندي موان كوسينوس بي سور 5 بلس اي سينوس بي سور 5. دونك الا لاحظتوا الكوسينوس عندي هي اللي حداها ناقص. اذا ملي كتكون عندي الكوسينوس اللي حداها ناقص شنو كندير بي ناقص تيتا في الزوايا عندي في الكوسينوس وفي السينوس، بي ناقص تيتا بي ناقص تيتا. هنا الا كانوا عندي بجوج فيهم الناقص، هنا الا لاحظتوا الكوسينوس والسينوس بجوج بهم فيهم الناقص، الا كانوا بجوج فيهم الناقص كنديروا بي بلس تيتا، وهنا بي بلس تيتا. صافي فيهم بجوج لان الزاويه خصها تكون عندي بحال بحال. هنا هادي الله يرضي عليكم الا كان عندي مثلا في عوض بحال هنا في هذا المثال هذا ما عنديش هنايا السينوس في البلاصه ديالو حدائي، عندي السينوس هنا وكوسينوس يعني مقلوبين. اذا مقلوبين شنو كنستعمل الكوسينوس ديال بي سور 2 موان تيتا. علاش؟ لحقاش الكوسينوس ديال بي موان تيتا كيعطيني هو السينوس، الكوس كيرجع سينوس، والسينوس ديال بي سور 2 موان تيتا كيرجع لنا كوسينوس دو تيتا. دونك هاد العلاقات خصني نكون عارفهم باش يمكن لي نخدم التمرين، باش يمكن لي نكتب بعدا لا فورم تريغونومتريك. دونك هاد لي فورمول خصني نكون حافظهم، نكون عارفهم، لان غادي نحتاجهم باش نكتب لا فورم تريغونومتريك. صافي دونك نمشيو نكملوا التمرين ديالنا. اذا بالنسبه للسؤال الاول احنا صوبناه ياك، احنا درنا هنا زائد وصافي وبسلام. نمشيو لزد 2. بالنسبه لزد 2 شنو عندي فيها؟ عندي كي قلنا قبيله عندي ناقص كوسينوس بي سور 5 زائد اي سينوس دو بي سور 5. اذا شنو عندي انا؟ عندي الناقص حدا الكوسينوس. شنو غادي ندير؟ ندير القاعده اللي قلنا قبيله، بي كوسينوس ديال بي موان بي سور 5 بلس اي سينوس ديال بي موان بي سور 5. ونخرج هذه بي موان بي سور 5 هي 5 بي ناقص بي اللي هي 4 بي. اذا غادي تعطيني كوسينوس ديال 4 بي سور 5
زائد إي سينوس ديال 4 بي سور 5. صافي. دونك هنا لو موديول ديال زد 2، لو موديول ديال زد 2 شنو هو واحد، لأن ما عندي والو هنا. و لارغومون ديال زد 2، لارغومون ديال زد 2 اش كيساوي ليا؟ هو 4 بي سور 5 بيان سور بترديد جوج بي موديلو دو بي. مزيان. دونك حنا درنا زد 2. دابا نمشيو لزد 3. عندي زد 3 شنو كتساوي ليا؟ كتساوي لي ناقص جوج كوسينوس دو بي سور 5 زائد اي سينوس دو بي سور 5. اذا هنا تقولوا لي راه ما كايناش كاع لا ناقص لا والو، الكوسينوس محداش ناقص والسينوس كذلك محداش ناقص، دونك هذيك فورم تريغونوميتريك. لا، لكن ما ننساوش لو موديول راه ديستونس، والموديول ما عمرو كيكون عدد سالب، موديول ديستونس. واش هادي الموديول زد 3 غيكون هو ناقص جوج؟ ما يمكنش، ما يمكنش يكون ناقص جوج. اذا شنو غادي ندير بداك الناقص؟ الناقص غندخلها لداخل. اذا شنو غتعطيني هنا؟ جوج فاكتور موان كوسينوس بي سور 5 موان اي سينوس ديال بي سور 5. دونك دابا لو موديول مزيان، لو موديول دو زد 3 هو جوج، وعندي هنا ناقص وعندي ناقص. قلت لكم الا كانوا فيهم جوج ناقص كنديرو بي زائد. دونك جوج فاكتور كوسينوس دو بي بلس بي سور 5 زائد اي سينوس ديال بي بلس بي سور 5. بي سور 5 راهي 5 بي زائد بي 6 بي سور 5 هي 2 فاكتور كوسينوس ديال 6 بي سور 5 بلس اي سينوس ديال 6 بي سور 5. إذا إلا لاحظتو لو موديول دو زد 3 هو 2 et l'argument de Z3 égale 6 pi sur 5. مزيان. موديلو 2 بي. إذا حنا لقينا لو موديول ولقينا لارغومون ولقينا لا فورم تريغونوميتريك، إذا ما كتبناش لي فورم اكسبونونسيال. بالنسبة لا فورم اكسبونونسيال شنو كنديرو؟ لا فورم اكسبونونسيال ساهله، لان اون فوا درنا لا فورم تريغونوميتريك لا فورم اكسبونونسيال ديريكتومون اش كنديرو ايغال ا 2 ليكسبونونسيال ديال 6 بي سور 5 فوا اي. مزيان. لا فورم اكسبونونسيال ديريكتومون كنستنتجوها من لا فورم تريغونوميتريك. دابا نمشيو ليكزامبل 4. L'exemple 4, شنو عندي Z4 égale sinus de pi sur 5 plus i cosinus de pi sur 5. إذا هنا شنو كنلاحظو بأن راه هادي ماشي فورم تريغونوميتريك. علاش؟ لحقاش عندي أنا السينوس زائد إي كوسينوس، وأنا خاصني حدا إي تكون عندي السينوس. دونك هنا نفكرو في لا فورم اللي قلت الفورمول اللي قلت لكم اللي هي خصني نستعمل بي سور 2، لان بي سور 2 هي اللي كتقلب ليا كوسينوس سينوس والسينوس كوسينوس. اذا شنو غادي ندير هنايا؟ غادي ندير كوسينوس ديال بي سور 2 موان بي سور 5 بلس اي سينوس ديال بي سور 2 موان بي سور 5. وغادي نحسبها. عندي كوسينوس، عندنا مقام 10 هنا تعطيني 5 ناقص جوج هي 3 بي زائد اي سينوس ديال 3 بي على 10. ليكريتور لا فورم اكسبونونسيال شنو غتعطيني؟ لان لو موديول هو 1 عندي لو موديول 1، لو موديول دو زد 4 هو 1 والارغومون هو 3 بي سور 10. دونك غادي تعطيني ليكسبونونسيال ديال 3 بي سور 10 فوا اي. دونك هادي لا فورم اكسبونونسيال. قلنا بالنسبه لو موديول ايغال 1 وعندي لارغومون
دو زد 4 هي 3 بي سور 10 موديلو دو بي. سي بون. دونك غادي نمشيو دابا لزد 5. زد 5 اذا بالنسبه لي زيكزامبل اللي سبقوا عاطيني لارغومون، يعني ما عندي حتى شي مشكل، تقريبا عاطيني لا فورم خاصني غير نقادها. ولكن في زد 5 لا. لاحظتوا زد 5 شنو عندي واحد ناقص اي على بيسونس 4. دونك هذه فيها الخدمه. اذا شنو هي الخدمه اللي فيها؟ خاصني اول حاجه نقلب على لو موديول. لو موديول راح نقريناه، قلنا لو موديول دو زد اش كيساوي لي راسين de a au carré plus b au carré. racine de a au carré plus b au carré. إلا عقلتو فاش درنا التمثيل المبياني ديال النقطة m دافيس a plus ib، راه هادي راه هنايا إلا درنا هنا au carré وحيدنا هاد الجذر غتعطينا بحال relation ديال بيثاغور. هنا يكون عندي تريونغل ريكتونغل وغادي تعطيني هذا الوتر زد او كاري ايكال ا او كاري بلس بي او كاري. دونك هنا باش انا غنحيد هاد الاو كاري اش كنديرو هنا الغاسين صافي. هذه هي لا فورمول منين جات ديال لو موديول. دونك هنايا لو موديول دو زد خاصني نشوف شنو هي، شكون هي ا وشكون هي بي. اذا ا هي لا بارتي ريال ديالي هي واحد، اذا غنديرو هنا زد 5. إذا هنا لا بارتي ريال ديالي هي واحد مربع زائد لا بارتي ايماجينير هي ناقص واحد بوحدها. ما كنديروش اي الله يرضي عليكم، راه كاين اللي كيمشي يدير لي في لا بارتي ايماجينير معاها اي. لا، لا بارتي ايماجينير فيها غير العدد بلا اي. العدد مربع ناقص واحد مربع. اذا هذا مربع هي واحد وهذا مربع واحد، يعني غادي تعطيني راسين دو 2. اذا لو موديول دو زد 5 égal racine de 2. واخا دابا غادي نمشيو نحدو لارغومون. موديول حنا حددناه، بقالنا لارغومون الله يرضي عليكم اش كنديرو زد 5 ايكال شتي هاد على بيسونس 4 ما كنهضرش معاها كننساها. دابا كنخدم غير داكشي اللي لداخل. شتي هاد لا بيسونس 4 خليها على برا، غنهضروا غير مع اللي لداخل. اللي لداخل عندي هاد راسين دو 2 غادي نعمل بها ونقسم عليها، نقسم اللي لداخل على غاسين دو 2. هادي عملت براسين دو 2 ما فيهاش هادي غاسين دو 2 ما فيهاش هادي غاسين دو 2. دونك شغندير هادو واحد نقسمو على غاسين دو 2 وهاد واحد اللي هنا كذلك غنقسمو على غاسين دو 2 ونضربها في اي. فهمنا؟ عملنا بغاسين دو 2 وقسمنا هنا على غاسين دو 2 وقسمنا هنا على غاسين دو 2. اذا الا قسمنا على غاسين دو 2 غنحيدو الجذر من المقام. اذا الا بغينا نحيدو الجذر من المقام نضربو هنا في جذر جوج وهنا في جذر جوج. اذا غتعطيني غاسين دو 2 sur 2 moins i racine de 2 sur 2 à la puissance le tout à la puissance 4. اذا دابا عاود هنا غنحتاجو واحد الطابلو، خاصني اوبليغاتوار نكون عارفو. اذا انا غادي نرسمو لكم. دونك هذه هي العلاقه اللي وصلنا لها قبيله. وصلنا لزد 5 كتساوي لنا جذر جوج facteur racine de 2 sur 2 moins i racine de 2 sur 2 le tout à la puissance 4. دونك حنا قلنا كنهضروا غير مع هادشي اللي لداخل، داك لا بيسونس 4 ما غنهضروش مع هذا. اذا الله يرضي عليكم فاش كنوصلوا لهاد العلاقه اش كندير؟ كنحتاجوا لهاد الطابلو. هاد الطابلو شنو عندي؟ هادو زوايا اعتياديه دي زونغل اوزويل، الكوسينوس ديالهم السينوس ديالهم والطونجون. دونك حنا عندنا الغرض غير بالسينوس والكوسينوس. الزوايا اللي عندي هنا من صفر بي على 6 بي على 4 بي على 3 بي على 2 خاصني هاد الطابلو نكون عارفو ما فيهاش اللعب. اذا شنو كندير؟ كنقلب على شكون هي الزاويه اللي الكوسينوس ديالها جذر جوج على جوج والسينوس ديالها جذر جوج على جوج. شكون هي هادي؟ ها هي عندي السينوس ديال بي على 4 هو جذر جوج على جوج والكوسينوس ديال بي على 4 هو جذر جوج على جوج. اذا شنو غادي ندير؟ غنجي نعوض هاد جذر جوج على جوج باش بالكوسينوس ديال بي على 4 وجذر جوج على جوج هنا بالسينوس. اذا شنو غادي تعطيني هنا؟ غادي تعطيني تساوي جذر جوج كوسينوس بي على 4 زائد اي. عندنا هنا ناقص اي سينوس ديال بي
على 4 الكل أس 4. مزيان. دونك هنايا بجدنا بان هاد اللعبه اللي كنا كنخدموا بها قبيله، دابا هادي راه بحال هادشي ديال قبيله. اذا دابا غادي نشوف كيفاش ندير لهاد الناقص. شنو هي العلاقه اللي قلت لكم قبيله؟ فاش كتكون عندي الناقص حدا السينوس، شنو هي العلاقه اللي كنخدم بها؟ ملي كتكون عندي الناقص حدا السينوس شنو هي العلاقه؟ اذا شنو قلنا كنديرو؟ كندخلوا الناقص لداخل. اذا شنو غتعطيني هنا؟ زد 5 ايكال راسين دو 2 فاكتور عندي كوسينوس ديال ناقص بي على 4 زائد اي سينوس ديال ناقص بي على 4 الكل أس 4. صافي مزيان. دونك حنا دابا كتبناها على لا فون تريغونوميتريك هادي اللي لداخل، ولكن مازال راه زادونا واحد اللعبه هنايا واحده اخرى، هاد الا بيسونس 4. شوكا ما عطاونيش هاد الا بيسونس 4 غنحبس حد هنا وانا ساليت. هنا عطيت لا فون تريغونوميتريك ديال واحد ناقص اي. واحد ناقص اي لا فورم تريغونوميتريك ديالو هي هادي. ملي كنزيدو هاد اس 4 شنو عندنا هنا؟ كنخدمو بواحد الغولاسيون ديال شنو؟ واحد لا فورمول دو موفر. لا فورمول دو موفر اش كتقول ليا؟ كتقول ليا شتي داك الا بيسونس اش كنديرو؟ شنو كنخدمو بها؟ اش كنديرو هنا؟ غادي تعطيني بالنسبه لو موديول. لو موديول غادي نديرو جذر جوج أس 4. إذا شنو كنستنتج بأن لو موديول ديال زد على بيسونس ان كيساوي لي لو موديول دو زد لو تو على بيسونس ان. هذه قاعدة هاي. إذا لو موديول غنديرلو أس 4 ما فيها حتى شي مشكل، وعاوتاني ندير هادي أس 4 جذر جوج سالينا معاها حنا خرجناها أس 4 كوسينوس ديال ناقص بي على 4 زائد اي سينوس ديال ناقص بي على 4 الكل أس 4. إذا العلاقة اللي غنخدم بها هنايا هي هادي. كنعرفو بأن كوسينوس دو تيتا زائد اي سينوس دو تيتا لو تو أس ان اش كيعطيني؟ كيعطيني هي الكوسينوس دو ان تيتا زائد اي سينوس دو ان تيتا. إذا لاحظتو داك لا بيسونس هاد الأس هذا، هاد الأس هذا اللي هنا ها هو فين جا حدا تيتا، ها هو جاني هنا حدا تيتا. اذا هاد أس 4 شنو غندير؟ غنجيبها لهنا حدا ناقص بي على 4. اذا باش نطبق هاد العلاقه مباشره شنو غادي ندير؟ جذر جوج أس 4 كوسينوس ديال ناقص بي على 4 في 4 زائد اي سينوس ناقص بي على 4 في 4. وانا ساليت من الأس، ها الأس مبقاش عندي. إذا هاد 4 غتمشي مع 4 إذا شنو غتعطيني؟ جذر جوج أس 4 شنو هي؟ هي جوج في جوج هي 4. هنا جذر جوج مور با جذر جوج مور با هي 4. هنا غتعطيني كوسينوس ديال ناقص بي زائد اي سينوس ديال ناقص بي. إذا وحنا كتبنا لا فورم تريغونوميتريك ديال العلاقة ديالنا. هذه هي لا فورم تريغونوميتريك. بالنسبة لا فورم اكسبونونسيال شنو غادي ندير؟ غادي ندير تساوي 4 ليكسبو ديال ناقص اي في بي. هذه لا فورم اكسبونونسيال. لا فورم اكسبونونسيال. صافي مزيان. دابا نمشيو لزد 6. زد 6 عندي فيها الا لاحظتوا كسر. زد 6 راه عندي كسر تما. اذا حتى داك الكسر عنده قواعد ديالو كيفاش كنخدموا فيه. الكسر شنو هما القواعد ديال الكسر؟ ملي كيكون عندي كسر عندي زد 6 كتساوي لي جذر 3 ناقص اي على جوج اي. اذا هنا باش نكتب لا فورم تريغونوميتريك ديال هاد زد 6 شنو خاصني ندير؟ كنديروا لا فورم تريغونوميتريك ديال البسط ولا فورم تريغونوميتريك ديال المقام وعاد كنخدموا. شنو هما القواعد اللي غنخدموا بها هنايا؟ كنعرفوا بان لا فورم تريغونوميتريك الا بغينا نقلبوا على لو موديول ديال زد على زد بريم، لو موديول ديال زد على زد بريم شنو هو لو موديول دو زد على لو موديول دو زد بريم. بيان سور زد بريم خصها تكون ديفيرون دو زيرو. دونك بالنسبه للموديول ها حنا حليناه.
اذا باش نقلب انا على لو موديل دو زد 6، باش نقلبها على لو موديل يكفي انني نقلب على الموديل ديال جذر 3 ناقص اي، ونقلب على لو موديل ديال جوج اي. واخا وانا لقيت لو موديل دو زد 6، بقى لي لارغومون. بالنسبه لارغومون ديال زد على زد بريم، اش كيساوي لي؟ كيساوي لي لارغومون ديال زد ناقص لارغومون ديال زد بريم. اذا يكفي انني نكون كنعرف لارغومون ديال البسط والارغومون ديال المقام، وكندير لارغومون زد موان لارغومون دو زد بريم. هذه طريقه. الطريقه الاخرى يمكن لي ندير هذه نكتبها على لا فورم الجبريك، ولكن ما كتخرجش. علاش؟ لانني نقدر نطيح في شي زاويه اللي ما غتكونش عندي في الجدول. بحال دابا هذه الطريقه هي احسن ما كاين، هذيك الاخرى ما نفكرش كاع نديرها، لان الا طحت في شي زاويه ما عنديش في الجدول راه مشكل، ما عنديش كيفاش ندير نعرف شكون هي الزاويه وشنو هو لارغومون. صافي. دونك حنا غادي نبداو. اذا نخدموا الفوقانيه بوحدها ونخدموا التحتانيه بوحدها. دونك عندي جذر 3 ناقص اي، نقلبوا لها على الموديل ديالها. شنو هو لو موديل ديالها؟ كنديروا هي جذر لا بارتي ريال اللي هي جذر 3 مول بار زائد لا بارتي ايماجينير اللي هي ناقص 1 مول بار. اذا شنو غتعطيني؟ جذر 4، وجذر 4 راه هو 2. اذا حنا قلبناها على الموديل بقى لي لارغومون. لارغومون شنو قلنا كنمشيو لداك جذر 3 ناقص اي وكنديرو تساوي، وكنعملو بداك الموديل اللي لقينا كنعملو به، وكنقسمو هادوك اللي داخل عليه جذر 3 على 2 ناقص 1 على 2. مزيان. اذا دابا غنمشي للجدول ديالي. شكون هي الزاويه اللي الكوسينوس ديالها جذر 3 على 2 والسينوس ديالها 1 على 2؟ نشوفو اللي الكوسينوس ديالها جذر 3 على 2 هي بي على 6. هي جذر 3 على 2، كوسينوس ديال بي على 6 هي جذر 3 على 2، والسينوس ديال بي على 6 هي 1 على 2. دونك هي الزاويه اللي انا كنقلب عليها. اذا شنو غادي ندير؟ غادي ندير 2 كوسينوس ديال بي على 6 ناقص سينوس ديال بي على 6. ايوا القواعد اللي قلنا قبيله، ملي كيكون عندي الناقص حدا السينوس شنو كندير؟ كنردها زائد وكندير هنا ناقص وهنا ناقص مباشره، كنديرو هنا ناقص وهنا ناقص، وحنايا تهنينا من ناقص اللي عندي على بر. صافي. اذا لقينا لارغومون، اذا لقينا لو موديول هو 2 والارغومون هو ناقص بي على 6. اذا شنو غادي ندير؟ غادي نجيو نكتبو هنايا، غادي نديرو لو موديول دو جذر 3 ناقص اي هو 2، والارغومون ديالها جذر 3 ناقص اي هي ناقص بي على 6 ناقص بي على 6 بترديد 2 بي. خلاص صافي. دونك دابا نمشيو للمقام. دابا عاود نخدمو المقام بوحدو. اذا نخدمو المقام شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو لو موديل دو 2 اي. لو موديل دو 2 اي دائما فاش كيكون عندي عدد حقيقي ولا عدد تخيلي، بالنسبه للعدد الحقيقيه لو موديل هي لا فالور ابسولو. بالنسبه للعدد بيور نومبر كومبلكس بيور شنو غادي ندير؟ غندير هو لا فالور ابسولو ديال لا بارتي ايماجينير وداك اللي كنحيدها. اذا الا كان عندي هنايا ناقص 2 غترجع لي 2، كان 2 غترجع ليا 2 غتبقى 2. اذا لو موديل ديال 2 اي هو 2. صافي مزيان. لو موديل ديال 2 اي هو 2. اذا من بعد اذا شنو غادي ندير؟ غنمشي لداك 2 اي الطريقه اللي موالفين كديروا نورمالمون. هذه خصني نكون كنعرفها. ملي كيكون عندي عدد تخيلي صرف شنو كتكون الزاويه عندي؟ الزاويه ديالي هي بي على 2. علاش؟ لحقاش الكوسينوس ديال بي على 2 هو 0 والسينوس ديالها هو 1. دونك فاش كيكون عندي عدد تخيلي صرف الزاويه لارغومون ديالو هو بي على 2. لارغومون ديالو هو بي على 2 بترديد بي بترديد بي بيان سور. علاش؟ لان تقدر تكون عندي ناقص، لان على حساب اللي كان عندي هنا ناقص 2 اي ناقص 2 اي عاود خاصني نشوف كيفاش ندير لها. صافي. دونك اما 2 بي ولا موان بي، اما بي سور 2 ولا موان بي سور 2، اما كتكون عندي بي على 2 ولا ناقص بي على 2. صافي. اذا هنايا عندي عدد تخيلي صرف. اذا مباشره شنو غادي ندير؟
غادي ندير عندي جوج اي، لو موديول دو جوج اي هو جوج، و لارغومون ديالها هو ديال جوج اي هو بي على جوج، بي ترديد جوج بي. كي كان عندي عدد سالب غادي ندير ناقص بي على جوج. اذا ها انا لقيت لكل وحده لارغومون لو موديول ديالها. اذا دابا غادي نمشي لزد ديالي 6 اللي انا كنقلب عليها. اذا زد 6 لو موديول ديالها شنو كيساوي ليا؟ كيساوي ليا لو موديول ديال هادي على لو موديول ديال التحتانيه، دونك غيساوي لي جوج على جوج. جوج على جوج هي واحد. ها انا لقيت لو موديول. بقى لي لارغومون. بالنسبه للارغومون اش كنديرو ديال زد 6؟ غادي نديرو كيساوي ليا لارغومون ديال البسط ناقص لارغومون ديال المقام. لارغومون ديال البسط شنو لقيناه؟ لقيناه هو ناقص بي على 6 ناقص لارغومون ديال المقام اللي هو بي على جوج. اذا ناقص بي على 6 ناقص بي على جوج، اذا انا 6 تجيني 3 هنا، اذا غادي تعطيني ناقص 4 بي على 6. الا اختزلنا بالجوج غادي تعطيني ناقص جوج بي على 3. صافي. هاد الجدول ضيق علينا هنايا ولكن ما عندنا ما ندير. كتساوي لنا ناقص 4 بي على 6 اللي هي ناقص جوج بي على 3. اذا احنا لقينا لارغومون لقينا لارغومون ولقينا لو موديول. دابا غادي نمشي نعطي لا فورم تريغونوميتريك ديال زد 6 ديالي. اذا عندي لو موديول وعندي لارغومون، شنو بقى خاصني؟ بقى خاصني غير نكتب لا فورم تريغونوميتريك. حنا كنعرفوا لا فورم تريغونوميتريك شنو كتعطينا. كنديروا لو موديول على برا اللي هو واحد، دونك واحد ما عندي لاش غادي نكتبو. الا بغيتو نكتبوها هو واحد كوسينوس ديال اش؟ ديال ناقص جوج بي على 3 زائد اي سينوس ناقص جوج بي على 3. وحنا عطينا لا فورم تريغونوميتريك. بالنسبه لا فورم اكسبونونسيال شنو غادي نديرو؟ هي اكسبونونسيال ديال ناقص جوج بي على 3 في اي. اذا هذه هي لا فورم اكسبونونسيال. صافي. دونك نمشيو لزد 7 اخر سؤال. اذا عندي زد 7 شنو عندي فيها؟ عندي هي واحد ناقص اي فاكتور ناقص جذر 3 زائد اي. اذا هنا نفس الشيء خصني نقلب على لو موديول دو زد 7. لو موديول دو زد 7 هو الضرب ديال لو موديول الاولى في الموديول ديال الثانيه. اذا الا لاحظوا انا باش نقلب على لو موديول ديال زد 7 خصني نقلب على لو موديول دو واحد ناقص اي ولو موديول ناقص جذر 3 زائد اي، وكندير الضرب بيناتهم وكنلقى لو موديول دو زد 7. بالنسبه لارغومون ديال زد 7 كيساوي ليا لارغومون ديال الاولى زائد الاخرى كان عندي فيها الناقص. فاش كيكون عندي القسمه كيكون ناقص، فاش كيكون عندي الضرب كيكون زائد. اذا غادي تعطيني لارغومون ديال واحد ناقص اي زائد لارغومون ديال ناقص جذر 3 زائد اي. اذا يكفي انني نخدم كل وحده بوحدها ومن بعد نقلب على لا فورم تريغونوميتريك ديال العدد ديالي. اذا غنخدموا كل وحده بوحدها. اذا بالنسبه لو موديول ديال واحد ناقص اي راح خدمناه في هذا السؤال هذا زائد 5. لو موديول هو جوج، والارغومون ديال واحد ناقص اي هو ناقص بي على 4 بترديد جوج بي. صافي. اذا هذاك خدمناه من قبل. بقات لنا واحد ناقص. حتى هذه نورمالمون حنا خدمناها هنا غير عندنا الاشارات مختلفين. حتى بالنسبه لو موديول ديال ناقص جذر 3 زائد اي شنو زائد اي شنو غتعطيني؟ غتعطيني جوج، لان جذر 3 مربع زائد 1 مربع
جذر خلاص غادي تعطيني دو راه بحال هادي، غتعطيني نفس لو موديول ديال هادي. بالنسبه للارغومون عندي هنايا واحد المشكله صغيره في الاشارات، لان هنا عندي ناقص حدا اي، هنا لا عندي ناقص حدا جذر 3. اذا الا عقلتو درنا ناقص جذر 3 زائد اي كتساوي لنا جوج فاكتور ناقص جذر 3 على جوج زائد واحد على جوج اي. اذا الزاويه بحال قبيله اللي كوسينوس ديالها جذر 3 على جوج والسينوس هي واحد على جوج هي بي على 6. اذا ما بقيناش محتاجين هاد الطابلو، غنحيدوه. اذا غتعطيني جوج ناقص كوسينوس ديال بي على 6 زائد سينوس ديال بي على 6 و اي بيان سور ما خصناش نساو اي. اذا هنا باش ندخلو هاد الناقص شنو قلنا؟ الا كانت عندنا الناقص حدا الكوسينوس كنديرو بي ناقص 6. اذا شنو غتعطيني هنا؟ جوج كوسينوس ديال بي ناقص بي على 6 زائد اي سينوس ديال بي ناقص بي على 6. واخا اذا شنو غتعطيني؟ غتعطيني جوج كوسينوس ديال 5 بي على 6 زائد اي سينوس ديال 5 بي على 6. اذا حنا لقينا لارغومون ديال ناقص جذر 3 زائد اي هو 5 بي على 6 بترديد جوج بي. اذا لقينا لو موديول ديال كل وحده فيهم ولقينا لارغومون ديال كل وحده. اذا شنو بقى خاصني؟ دابا بقى خاصني نمشي نقلب على لو موديول دو زد 7. لو موديول دو زد 7 هو الموديول ديال واحد ناقص اي في الموديول ديال ناقص جذر 3 زائد. اذا شنو غتعطيني؟ هي جوج في جوج هي 4. بالنسبه للارغومون ديال زد 7 شنو قلنا كنديروا الجمع. غادي نديرو هي ناقص بي على 4 زائد 5 بي على 6. توحيد المقام واحد هو 12 غتعطيني ناقص 3 بي زائد 10 بي. اذا 10 ناقص 3 شنو غتعطيني؟ غتعطيني 7 بي على 12. اذا لاحظتوا 7 بي على 12 راه ما عنديش في الجدول، داكشي علاش اوبليغاتوار خاصني ندير هاد لي زيتاب. اذا لقينا لارغومون ولقينا لو موديول، دابا شنو بقى خاصني؟ نعطي لا فورم تريغونوميتريك. لا فورم تريغونوميتريك ديال زد 7. اذا عندنا زد 7 اش غتساوي ليا؟ 4 كوسينوس ديال 7 بي على 12 زائد اي سينوس ديال 7 بي على 12. اذا ليك لا فورم اكسبونونسيال هي 4 ليكسبونونسيال ديال 7 بي على 12. اذا كنتمنى هاد التمارين يساعدوكم ويعاونوكم وبون كوراج. الله يوفق الجميع وخدموا بزاف، قراو، لان راه القرايه اهم ما كاين في الدنيا. العلم نور، نوروا دماغكم بالقرايه. الله يسهل الامور. بون كوراج.